مساء الخير عليكم. شراتكم انه كامل بخير ان شاء الله. اليوم حبيت ندير لكم على الفيزا تاع لا تركي بالنسبه للجزائريين في 2020 باسكو سمعنا بزاف اشاعات سي ديرني طون، كاين يوم يقول لك بلي يغلقوا الوغ كو هما ما غلقوش، سي جوست كو داو ان كونجي تاع فان داني، ولا نقدروا نقولوا ديبي داني جديده اللي ان شاء الله تكون عليكم بربح وعلينا تانيك. وكاين تاني اللي يقولوا بلي حبسوها وما مشي يمدوا الفيزا وجو سي با كوا سا. هاد الحاجه تاني ما تسمعولهاش باسكو ما كاش منها. نيمبورط بلاد عندها علاقه مع بلاد واحده اخرى اوتوماتيكمون كاين فيزا بيناتهم، شاب تاع البلاد هادي يروح البلاد الاخرى انسي دو سويت. وهاد الحكايه تاني اللي خدت تاع موان دو 15 ans و بلوس دو 65 ans، هادي ماشي ما مشي يمدوا الفيزا لهاد الفئه تاع الاعمار، لا لا، او كونترير الناس اللي عمرهم تحت 15 سنه وفوق 65 سنه يقدروا يجوا لا تركيا بلا ما يديروا دوموند دو فيزا، يشروا البيي بيان سور ويديروا لا ريزيرفاسيون دوتيل تاعهم ولا اون سي جامي ولا سيغونس دو فواياج باسكو هذه حاجه ملزمه اون سي جامي يحبسوهم في لاباف ولا وراكو رايحين انا رايحين بلاصه فلانيه عندنا لا ريزيرفاسيون دوتيل تاعنا ولا سيغونس دو فواياج هذه تانيك شغل مفروغ منها، نيمبورط بلاد تروحوا لها لازم تكونوا دايرين لاسيغونس فيها. ودوكاتيك ندخلو في الموضوع تاعنا اللي هو واش فيه دوسي د فيزا تاع لا تركي. عندكم هو سهل بزاف وان شاء الله ربي يوفقكم كامل اللي راهو حاب يجي لهنايا، سواء لغرض سياحي ولا لغرض المعيشه. افيك لو طون ان شاء الله هاني حنزيد ندير لكم دي فيديو واحد اخرين نكسبليكيكم كلش هنايا ونجاوب على كاع الاسئله تاعكم اللي حنقدر نجاوب عليها بيان سور. الوغ قلنا لو دوسيي دو فيزا تاعنا عندكم تقدروا فايس ديروهم عند لاجونس دو فواياج باش ما تشقوش روحكم، وماشي غاليين، عم يديروهم ب 200 الف كاين 250 كل اجونس وشحال. عندكم لا ريزيرفاسيون دوتيل يديروها لكم ومادا بيكم تكون لا ريزيرفاسيون دوتيل كونفيرمي باسكو في لومباساد ولا كي فيريفيو يلقاو بليك لا ريزيرفاسيون الي با كونفيرمي يطابيو اسمكم ما يخرج لهمش بلاكو دايرين ريزيرفاسيون سكيفي يقولوا بلي هذا ويكذب ولا ما كاش منها ما عندوش وين يروح للزنقه اوتوماتيكمون ما يمدولوش. الوغ بازيو يديروا لكم اون ريزيرفاسيون دوتيل كونفيرمي، يديروا لكم لاسيغونس دو فواياج و بي تي ال اكس، قولوا لهم هما يعرفوا بي تي ال اكس ولا هو ستان بي بروفيزوار ماشي صح فيه لا دات دو ديبار ولا دات دو روتور. يعطيكم تاني الاستمارة هذيك يمبريميها لكم تعمروها نتوما، هي تلقاوها عندهم في اف اس مي دو بريفيرونس تعمروها باش ما تغلطوش كاع، الا حبيتو تعاودوها تما تقدروا تعاودوها. ويقدر تاني كيشد لكم رونديفو، ما يشد لكم رونديفو باسكو هما عندهم المعارف تاعهم ولا عندهم لي كوليك تاعهم يعرفوهم يخدموا تما في لامباساد ولا خطا كان نقول لكم روحوا دو النيميرو ولا نعطيكم لي نيميرو تاعهم تقعدوا تعيطوا يجوكم اوكيبي يجوكم هادي يجوكم هادي. وكاين اللي يحب يروح يجوز ديريكتومون تروح تاخذ لو تيكي هذاك وتقعد تسنى لاشين ديالك، مي تانيك سا va prendre beaucoup de temps surtout اذا كاين دي جون كانوا خادين ديجا دي رونديفو. المهم قلنا هادو اللي تقدروا ديروهم عند لاجونس دو فواياج بلا ما تعييو روحكم. كاين حاجه نركز لكم عليها دوكا نتوما اذا دومونديتو حبيتو دومونديو فيزا جو سي با انا قال الحين تقعدوا تما 20 جور مشيتو واحد دير ريزيرفاسيون تاع لوتيل 20 جور ولاسيغونس دو فواياج ديرها سمانه، لا لا كل حاجه درت تقعد تما 20 جور لاسيغونس دو فواياج تاعك ديروها 20 جور، لا ريزيرفاسيون دوتيل زعما تاعك ا بو بري 20 جور، مي انا جو كونساي ديروا فايس تاع سمانه ولا 10 جور او ماكسيموم. ومن بعد تكفلو البيي تاعكم شروه اون لونغ ديوري دوك ومن بعد نفهمكم علاش شرو البيي تاعكم اون لونغ ديوري. بريف قلنا هادوما ديروهم عند لاجونس دو فواياج ومن بعد نصوتيو لو دوسيي اللي لازم يتبريبارا. عندنا لي فوتو حاجه تانيك سهله نروحو تصورو، عندكم اون فوتو 5 sur 5 فون بلون، عندكم باسبور يكون فيه 6 شهور مينيموم، ويكونوا عندكم تانيك دو باج فيد وين يعلقوا لكم الفيزا وين يكاشيو لكم في لاباف هادي كيف كيف. ومن بعداتك عندنا دوكا لي كوميرسون، دوكا اللي عندهم ان ريجيستر كوميرس اللي هما لي كوميرسون يسحقوا لو ريجيستر كوميرس لو سي 20 اللي هي سيرتيفيكا ديكزيستونس بلي هاد لو كوميرس كاين منه هاد البنادم صح ماشي شركه وهميه. وعندهم لو ريليفي بانكير، ريليفي بانكير يكون اون اورو ولا اون دولار، باش هنايا كيكون فيه 1000 اورو ولا 1000 دولار هما يضمنوا بلي هاد البنادم كيروح عنده باش يخلص لوتيل تاعو او عنده باش ياكل هاد لا سيمين ولا هاد لو 10 جور
او جاي يحوس اوتوماتيكمون حيصرف دراهم. هما هكا يخمموا، هما يشوفوا فيكم شغل مصدر تاع دراهم هنايا. بغيف، قلنا واللي يكون ما عندوش روجيست كوميرس، يكون خدام سوا في سوسيتي سوا يبيع في حانوت ولا تبيع في حانوت. هنايا واش تقدري ديري؟ تشوفي مول الحانوت اللي تخدمي عنده ولا يدير لك هو 3 فيش دو باي، باسكو يكون عنده كاشي اوتوماتيكمون. فهادوك لي 3 فيش دو باي يدير لو كاشي تاعو لا سيغناتور تاعو، ويدير لك اتيستاسيون دو ترافاي اللي فيها لا دات زعما اللي بديتي فيها وقتاش جوسكا اوجوردي يدير بيان سور. ويدير لك وشنو هو لو بوست تاعك، زعما جيرونت دو ماغازان ولا فوندوز ولا فوالا. عندك هادية لي جون اللي يكونوا خدامين عند الغاشي ولا في لي سوسيتي كيف كيف 3 فيش دو باي اتيستاسيون دو ترافاي. وعندكم لو كونت بانكير اللي نانسيستي عليه، باسكو لي جون كاين يقولك ما تحققوش كونت بانكير، ومنا نتوما باش تحبوا فيزا شغل مضمونه وما كانش فينا اللي ماحش يدي معاه الدراهم كي يكون طالع الكاش بلاد، تما اوتوماتيكمون ديروا معاكم لا سوم هذيك، دخلوها في لا بنك ابري 48 اور عاودوا خرجوها وحطوا هذيك الورقه عندهم باللي راهي عندكم دراهم في لا بنك، نتوما هادو هما راكم خرجتوهم باش تروحوا تقضيو بهم زعما لي فاكونس تاعكم. وعندنا اللي ما يكونوش زعما خدامين، يكونوا دي زيتوديون عندهم شهاده مدرسيه نورمال يحطوها، ويحطوا تانيك دراهم باش يصرفوا هنايا. فوالا جوستومون هذه هي واش فيها كامل لو دوسيي تاعنا. وعندكم لا سوم دارجون اللي تدفعوها على حساب الفيزا تاعكم اذا ديروها ملتي سورتي ولا ان سول سورتي، ولي فري تاع في اف اس اللي يكونوا هما 2500 اون جينيرال. وعلى البيي هذاك بلوتار ان شاء الله كي دمدوا لكم الفيزا وكامل. وكاين دي جون اللي راهم حابين يجوا لهنا باش يديروا اقامه ولا باش ينستالي ولا هنايا، جو فو كونساي لو بيي تاعكم ديروه بعيد، ما ديروهش على سمانه ولا هذا مكان. في الفيديو الجاي ان شاء الله كي ندخلوا في موضوع الاقامات راح نحكيو على البيي هذا علاش ديروه بعيد وما ديروهش قريب. واذا عجبكم الفيديو واستفدتوا منه ادعمونا باشتراك ولايك، واللي عنده تساؤلات واحده اخرى ابروبو دو سوجي هدايا يقدر يدير لنا تاني كومونتير، وان شاء الله نقدروا نجاوبوا عليكم كامل بالحاجه اللي نقدروا عليها.